السلام عليكم اخواني، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا فيديو جديد وفيديو ثاني لليوم. فيديو اليوم مثل اذا حدا شاف الفيديو الاول حكيت لكم عن هاي اللعبة، افضل لعبة سيارات لسنة 2023، ممتعة وكثير جويدة. مثل ما بتشوفوا، اول اشي خلينا نبلش من عند اليسار. تقدروا تختاروا هون سيارات تشتروا، كل واحدة إلها أسعار مختلفة وغاليات. أول ما تدخلوا بعطوكم 60,000، هون مثل ما تشوفوا 40 وفي 50 وكثير. بعدين تقدروا هون تعدلوا عليهن الألوان مثل ما بتشوفوا. وتقدر تعدلوا على العجلات مثل ما بدكم، طبعا مش مجانا، كلهن بمصاري. مثل ما بتشوفوا كل شي موجود بالسيارة. هون تقدروا ترقوهن، يعني السرعة تزيد السرعة وتساووا كل شي. كمان هون مصاري، كل شي بمصاري. مثل ما بتشوفوا فوق على اليمين في ديسكورد للعبة، اللي بحب ينضم فيه. وهون للإعدادات حاطين كل شي، تقدروا تتحكموا بشو اللون تلعبوا. نروح على طريقة اللعب. أول طريقة اللي هي أونلاين، تقدروا تلعبوا مع أصحابكم وتساووا رومات، تدخلوا رومات. مثل ما تشوفوا هاي الطريقة تساوي ال room. تقدروا تغيروا اسمكم من هون وتحت، وتدخلوا رومات وتسووا كل شي. في سباق خط مستقيم وفي خط مطعوج، هسا ندخل عليهن. في هون تحديات من اللعبة، وهون اللي بتطلع المصاري، اللعبة الصح. خلينا ندخل عليها ونجربها. مثل ما بتشوفوا في عندكم حزام الأمام والروح التقديم والرجعة والفرامات، وعندكم عند العجلة في السرعة فوق، وفي بالنص التزمير. مثل ما بتشوفوا فوق كمان، مثل ما بتشوفوا الكاميرا هون، هاي أحلى كاميرا للتصوير والمونتاج مثلا. مثل ما تشوفوا اعطوني مصاري بس خلصت، وفي مراحل اطول. مثل ما تشوفوا تقريبا 20 مرحلة، 21. وهون الرومات، اللعبة الاونلاين، انه صاحبك يساوي room وانت تدخل على ال room تلعبوا مع سوا. ومن عند ال room تقدر تحدد قديش الاعضاء. خلينا ندخل على room. مثل ما بتشوفوا الخريطة كبيرة، ما فيهاش حدا غيري. صوت اللعبة كثير حلو. خلينا نطلع ندخل مع عالم، خلينا نستنى تساوي room. طبعا في الخط المستقيم. مثل ما تشوفوا هذول النقط عالم. في معي 6 واني 7 صرنا. وفي هون كمان فوق محادثة. خلينا نروح لعند واحد. مثل ما شفتوا اللعبة حلوة ممتعة، تقدروا تحت تغيروا السيارات، سيارتكم، تقدروا تلعبوا اونلاين. لهون بكون خلص فيديو اليوم، اشوفكم فيديو جديد وسلام.